السلام عليكم خوتي الجزائريين، راني بنرد على واحد الحيوان الخرا الخرو خري خري ولا وخري. انت تعرف روحك باللي مذلول وانا نعرف روحي، الفاهم يفهم. سمعتني؟ نتحداك نتحداك، واليوم الجمعة، نتحداك روح تكلم على بني صهيون اللي كانوا يستعملوا في الطقوس في بلادك. سمعتني؟ مشتهاش هذه ولا ما تنجمش تهضر عليها، صاي ما تنجمش تهضر عليها، خاف. يا اسمعني اسمعني مليح مليح، حنا رانا عارفين كل شيء، كي انت كي الكلاب اللي هم مخلصينهم من المخزن. حنا نعرفوا رواحنا كي دايرين، على بالنا التنابح، على بالنا الابواق راها حرب استبرانيه اللي ضد الجزائر. السلام عليكم.